البالماري يا خاوتي والجديد، كل يوم تبهرنا بمنتوج جديد في القمة. السلام عليكم، إن شاء الله كامل تكونوا بخير. شركة بالماري تبدع من جديد في إنتاج هذا البسكويت العالمي بعد ما نتجت gâteau cantinière بالشيكولا، ها هي زادت خدمة cantinière بالشيكولا البيضاء. القاطو هذا راه مداير ضجة هذو اليومين، الناس الكل تسقسي عليه. ايا جربت نذوقو، لقيته والله صح قاطو مش normal في البنة خاوتي، بنة نتاعو غير عادية صح، يعني بنة لا توصف، بنين من الاخر. بالنسبة للسعر نتاعو مداير 8000، وبسبة السعر نتاعو الزايد واللي زايد بزاف، 4 حبات ب8000 مش logique يا خاوتي. تقييمي ليه 9 على 10، ونحيت له 1 بسبة السعر المرتفع خاوتي. ايا اللي شرا منه وذاقو يكتب لنا في التعليقات الراي نتاعو في هذا القاطو. ايا سلام.